السلام عليكم. اليوم جيت نتقاسم معكم قصة الأخت صباح اللي فتحت لنا قلبها وبغات تعاود لنا قصتها مع الزوج ديالها اللي كان طامع في الورث ديالها، ونهار اللي طاحت في محنة ما لقاتوش في جنبها. خليكم مع القصة الأخير باش تعرفوا اشنو اللي طرا ليها. وقبل ما نبدا القصة البنات ما تنساوناش من لي لايك ومن التعاليق الزوينة ديالكم اللي كتحفزنا باش نزيدو للقدام. راه بلا بكم قناتنا والو. وما نطولش عليكم ونخليكم مع القصة. انا سميتي صباح، الحمد لله كننتمي لأسرة متوسطة. كنت عند والديا غير انا وخويا، الحمد لله كنا عايشين بخير وعلى خير مع الاب ديالنا والام ديالنا. قريت حتى الباك ونجحت ولكن ما كملتش. جاو فيا الخطاب، كان ولد جيراننا، جا عندي الوالد وقال لي عائلتهم الله يعمر ليها الدار، وتا الدري ما عمرنا ما شفنا عليه شي حاجه خايبه، واخر ديال البنت بنيتي هي دارها. ايوا وانا ما نكذبش عليكم البنات، كان كيعجبني. كان هو البوغوس في الدرب، كان طويل ومقلضم، وكانوا كاع بنات الدرب كيحماقوا عليه. وكنت انا حاسه براسي بحال شي اميره منين اختارني انا وسط دوك البنات كاملين. المهم كتاب المكتاب وتزوجنا، وكنا عايشين بخير وعلى خير. ودازت واحد العامين والوالد ديالي توفى، الله يرحمه ويوسع عليه ضيقة القبور في هذا النهار هذا. ولكن مسكين الوالد مني مات الله يرحمه، الزوج ديالي تبدلات المعاملة ديالو. كان الاب ديالي مسكين ميسور الاحوال. كان عندنا جوج ديور في نفس الدرب، دار ساكنين فيها ودار كنا كارينها بارطمات، والمجازة هي كنا كارينها. وكانت عندنا خير الله ديال الاراضي في العروبيه، وكانت عندنا تا واحد الفيلا في جنب البحر. المهم مني مات الوالد ديالي، جمعاتنا الوالده قالت لينا شوفوا وليداتي، كي كان باكم في الحياه كي غيبقى حتى دابا في الممات، هذاك الخير ديالو اللي خلى لينا غيبقى مجموع حتى نموت انا اوليداتي. وديك الساعه لا بغيتو تفرقوا فرقوا. قلت لها الوالده بطولة العمر ديالك، انا الحمد لله مجوجه ورا راجلي مكفل بيا وبالمصاريف ديالي. ايوا وخويا تا هويا من ان شاء الله يكمل قرايته وسهل عليه الله بشي خدمه ان شاء الله وبشي مرا بنت الناس، راه غيكون هاز راسو، وهذاك الشيء غيبقى كتصرفي فيه تحت يديك مهمتي. ايوا داك الشيء اللي كان. ودازت الايام، ايوا ومره ولا الزوج ديالي كيلوح ليا في الهضره. ايوا راه الناس مني كيموت شي واحد في العائله خص الارث يتفرق عما قريب. راه قد ما طوال الارث كيتجبد غير العداوه. وانا كنسمع هاد الهضره وكندير عين ميكا، حيت ما عاودتش ليه الاتفاق اللي درنا حنا وامي. انا كانت فيا واحد الطبيعه، اي حاجه طرات في دار والديا ما عمرني جيت وعاودتها ليه. وكان هو ديما مقروص من هاد الجهه، وكيقول لي علاش ما كتجيش تعاودي لي اشنو اللي طرا في داركم، اشنا هي اخر الاخبار عندكم. واحد النهار وهو يطلع لي الدم وانا ندور فيه، علاش انت اخويا كتجي كتعاود لي اش كيطرا في داركم؟ قال لي ما كيطرا والو في دارنا. قلت لي وتا حنايا ما كيطرا عندنا والو، راك عارف كاينه غير انا وامي وخويا. خويا راه كيمشي يقرا، ايوا انا مره كنمشي نشوف امي نهار الحد وصافي عادي. المهم ما علينا، تزاد عندي الوليد الثاني وماما فرحات بيا كيف ما دار ليا الوالد فاش كان عايش، دارتو ليا حتى هي مسكينه واكثر. جابت ليا الحولي وهي اللي تكفلت ليا بالسبوع من الالف حتى الليا. المهم داك الشيء اللي كان دار الوالد زادت عليه هي مسكينه الله يعطيها صحيحتها. ايوا مني داز السبوع، واحد النهار وانا جالسه مع راجلي وكنهضر انا وياه بحال هكا، وقلت ليه والله الا ماما مسكينه
تمحنات مسكينه وكلفات على راسها، وهو يدور وهو يقول لي راه ما صرفات عليك غير رزقك، مالها خسرات شي حاجه من جيبها. ودرت عنده وقلت لي كيفاش رزقي؟ قال لي والنصيب ديالك في باك. قلت ليه النصيب ديالي في با؟ على ما قلتش لك واحد الحاجه. قال لي اشنا هي؟ قلت ليه راه با قبل ما يموت راه كتب كلشي في سميت امي، طول ما اميمتي حبيبتي باقا عايشه في الدنيا راه باقي ما عندنا حتى شي نصيب، والله طول ليا في عمرها. ايوا انا تعمدت نقول ليه بحال هكايا باش يفهم راسو وما بقاش كل مره ينقر عليا، وانا راني غير كذبت عليه، وهو راه كلشي كاين داكشي في سميت با. الله يرحمه ويوسع عليه كيف ما وسع علينا حتى حنا في الدنيا. المهم هو يضربها بسكته، وما نكذبش عليكم ضرني في خاطري كل مره كيبقى يزنزن عليا. ما عرفتش علاش كاينين شي رجاله اللي كيبقاو تابعين غير رزق عيالاتهم ورزقهم هما لا، مالو ما يمشي هو نيت يجيب رزقه من والديه. الله يهدينا وخلاص. ودازت الايام وتخرج خويا وتوظف وبدا كيفكر في الزواج. وفي واحد النهار هو يعيط عليا وقال لي يا اختي راني بغيت انا والوالده نتشاوروا معاك ونتفاهموا معاك على الخطوبه ديالي، بغيتي اختي ديري واحد النهار وتجي لعندنا؟ قلت لي ايه على الراس والعين واخا خويا. مهم قلتها لراجلي، قلت لي راه ان شاء الله نهار السبت غادي نمشي عند الوالده. قال لي ما كاين حتى مشكل دابا نطرقك لعندها. وفعلا اداني حطني انا وولدي الصغير وولدي الكبير بقى معاه. ايوا في داك النهار غادي نعرف راجلي على حقيقته واشنو كنسوى عنده. المهم دخلت عند الوالده لقيتها راده الكسكسو وشويه طفات عليها البوطه وبقينا مضاربين شكون اللي غيجيب البوطه كي غادي نديرو تنكملوا الغدا، وهي تقول لي الوالده راه كاينه البوطه الصغيره نجيبو نكملوا عليها. فعلا مشيت خرجت لاكور هزيت البوطه الصغيره وتميت هازه البرمه باش نحطها عليها، ومني كيبغي يطيح القدر راه كتعمى البصار. هادشي اللي كاين. لابسه واحد الصابو كيزلق مع داك الجليج اللي عند امي في الكوزينه، ما عرفتش هيمتى تطرفعت حتى كنحس براسي وجهي وصدري ساعله فيه العافيه. غوت واحد الغوته ربي اللي خلقني. ناضت ميمتي كتجري ومسكينه كانت غا بوحدها ما عرفات ما دير مسكينه، لا ما تقدم ولا ما توخر. هزات التليفون وعيطات لراجلي، جاوبها وسولاتو قالت ليها وليدي فينك؟ قال لها رانا بعيد ما كاينش في الدار. قالت ليه راه صباح مسكينه تحرقت وراه مشى ليها وجهها وصدرها، وبغيتك وليدي تجي باش تهزها للسبيطار. وقال لها لا لا الوالده غير شوفي ولدك ولا شوفي شي طاكسي وهزيها وديها، انا راني كاين في السطاط بعيد على كازا. المهم ميمتي مسكينه بقات دايخه بيا ما عرفات ما دير ليا، مشات كتجري مسكينه دقات على الجيران هما اللي جاو هزوني وداوني للسبيطار. ساق الخبار خويا مسكين وجا كيجري، دخلوني للسبيطار وكرطوا ليا داكشي وداروا ليا الدواء وشدوني تما 3 ايام. والراجل جا مسكين محن جا طلع ليا تا العشيه صافي وغبر ما بقاش بان. المهم امي تكلفات بالمصاريف ديال السبيطار وديال الدوايات، وخرجت من السبيطار وجيت لعندها وبقات مسكينه مقابلاني تنشد صحتي. والطامه الكبرى هي ان الراجل ميمتي خلصت السبيطار وهو مشى عمر لا ميتيال وعمرو على حسابه هو، ورجعوا ليه الفلوس وشدهم باردين ساردين، ما حشم ما راعى ما استحيا. والمهم دازت ديك المرحله صعيبه عليا تكرفست فيها البنات بالمزيان، ولكن الحمد لله امي كانت واقفه معايا مع الدواء ديال الفرماسيان وحتى الدواء ديال العرب.
كتضل مسكينه تلبق ليا في العسل الحر والعدس مطحون. المهم كاع الوصفات ديال الحريق دهنات ليا بهم، والحمد لله ما بقاش عندي حتى لا طراس، اللهم لك الحمد. مني شديت صحتي رجعت لداري، وجالسه كنهضر انا وولدي واحد النهار، وهو يقول لي: ماما انا راني خازن لك واحد الحاجه وعندك تقوليها لبابا، راه الا قلتيها لي غيصلخني، راه تحلف عليا. قلت لي: اشنا هي يا وليدي؟ غير قول لي يا ولدي، سرك غيبقى بيني وبينك. هو يقول لي: يا ماما عرفتي داك النهار الميمه فاش اتصلت به وقالت ليه راك انتي تحرقتي، راه كنا غير جالسين في الدار، ما كنا لا في سطات ولا في حتى شي بلاصه، وراها ماما الا سمع هاد الهضره راه غادي يسلخني، راه تحلف عليا وقال لي عندك تقول لهم ما كناش عند عمتك في السطات. ما نكذبش عليكم، قلبي تكمش ديك الساعه وعرفت اش كان سوا عنده واشنو اللي كاين. ايه زعما تحرقتي في داركم، امك اللي تكلف بيك وتصرف عليك حتى وكان ترجعي صحتك، ولكن لا ميتيال يعمرو هو بسميتو ويرجع الحصيصه لجيبو بلا حشمه بلا حياه. ومن هذيك الساعه ومن هذاك النهار اتخذت واحد القرار مع راسي انني عمرني ما غادي نحن فيه. كنت دائما كنعاونو، كان خير العروبيه دائما كيجيني رزقيته انا منه. ولكن من داك النهار قلت للوالده ديالي: شوفي هداكشي اللي جاني في حقي، لا من زرع ولا من اي حاجه، بيعيها ميمتي وجيبيه ليا فلوس. بارك عليه، وفرت ليه ما فيه الكفايه وما عقلش عليه. ايوا والراجل تحنصر، ولا مره كيسولني: شت ما بقى كيجي زراع، ما بقى كيجي سمان، ما بقى كيجي زيت العود، ما بقى كيجي عسل؟ قلت لي: اودي راه امي ما بقاتش مقابله البلاد وما بقاتش كتحرط، راه غير كراتها. ايوا كانت هذيك هي حلفتي. قلت لي: عمرك ما باقي تضوي على شي بركه جايه من دارنا، واش غير الطمع اللي كان جامعك معايا؟ نهار اللي طحت راه بان المعدن ديالك، وقفت معاك وزدت بك لقدام، وانا كيتسحب ليا فمع راجلي، ولكن نهار اللي طحت ما عقلتيش عليا. صعب انت يا وليدي على حقيقتك، جيعان وداخل على طمع. ايوا دازت الايام وجابتو الوقت بين يديا، وكان باغي يدخل شي سلعه جديده وما كانش عنده راس المال كامل، وعيا ما يدور عليا: سيري هضري ليا مع امك تسلفني. قلت لي: لا لا خويا، امي غير مراه هجاله مسكينه، منين باغا تسلفك؟ سير راه عائلتك، سير دور على احبابك او لا صحابك، باعد عليا خويا، هذا الشغل هذا ماشي سوقي، وانا في الامكان ديالي انني نمول ليه المشروع كامل، ولكن ما فيهش الخير. وتما هو يطلع عليه الدم، والراجل تبدل، قال لي: يا انت اللي سامحه في حقك راه عايشين فيه خوك ومرت خوك، ساكنين مع الوالده ومبرعين معاها، وانت يايا خلاوك حوازه. قلت ليها: خويا عجبني الحال، وقلت ليه بصحتهم اللي كلا شي حاجه يا ربي غير تبان عليه، وسير حتى انت جيب حقك من عند خوتك، ياك تا هما مبرعين فيه، غير انا اللي نقول ليه هكاك وهو يطلع عليه الدم ونوضناها كومبانيات وتخاصمنا. نكذبش عليكم البنات، انا ما بقيتش دايره فيه الثقه، اللهم نجمع فليساتي تحت مني ولا نمشي نعطيهم ليه. نهار اللي طحت وتحرقت ما عقلش عليا، كون وقف معايا هذيك النهار ولا ديك الساعه في وقت ديك الحزه كون عطيته عينيا، ولكن هو كبر فيا فلوس ديال السبيطار وما حنش عليا حتى يجي يهزني غير بالطوموبيل يوصلني بعدا غير للسبيطار، وبغاني قال لك نعطيه الارث ديالي. والله لا شمو، انا دايراه تحت مني لدوير الزمان، راه الدنيا دواره، اليوم ضحك عليك وغدا مبكياك، وهذا الراجل ما فيه ثقه. وحتى لهنا البنات سالت قصتنا، نتمنى انها تكون عبره واستفاده لبزاف ديال البنات والعيالات
اللي كيكونوا دايرين الثقه ويجيبوا رزقهم ويمدوه لرجالاتهم، وفي الاخر مني طيحي ما يعقلش عليك. شكرا لكم البنات، والى اللقاء في قصة قادمة ان شاء الله.